السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نهني خادم الحرمين الشريفين ولي عهده والأمة كافة وكل عام وأنتم بخير. أخوكم الشاعر في هذا الحي من فيه أبيات بعنوان العيد. العيد فرحة تجمع من هناك وهنا، كل يهنيك كبير صغير وانت هوانا. الله يديم الفرح في كل عام لنا، من قلب صادق نقول لكم من العام.